اصدقاء، السلام عليكم. ديما فاش كتكون شي تخربيقه خارجه هكا كدير ال buzz sur les réseaux sociaux، تنسول راسي حاجة وحده، تنقول علاش الشعب ديالنا الشعب سهل انه في اي ريح جات كضربو كيتبعها؟ علاش ما نكونش هذا الشعب ديالنا عنده plus de pouvoir على lui-même، plus de retenue على lui-même، ويقدر انه هو يكون كيتحكم؟ علاش؟ لان انترنت ماشي بحال القنوات التلفزيونيه، ماشي هي الاولى، ماشي هي deuxième، ماشي هي، c'est pas n'importe quelle chaîne. Internet، c'est toi qui commandes، c'est toi qui contrôles. عندك télécommande في يدك، تقدر انك الا بان لك un contenu اللي هو ماشي مزيان، تقدر انك انت ما تشوفوش. Donc علاش حنايا كيعجبنا نشوفوا هاد التخربيق هذا كي buzz، و même temps كنتشكاو منه وما عجبناش وكنتقدوه، alors que حنا عندنا le pouvoir اننا on l'ignore carrément؟ علاش on ignore pas التخربيق، on le côtoie en même temps؟ تناقض كبير.